وأضاف براف بأن هيئته رفضت مقترح تأجيل ألعاب البحر الأبيض المتوسط 2021 في الجمعية العامة للجنة المنظمة لألعاب البحر الأبيض المتوسط، مؤكدا بأن الجزائر ستكون جاهزة لهذا الاستحقاق. كانت إرادة من طرف اللجنة التقنية نتاع ألعاب البحر الأبيض المتوسط باش تأجل بعام الألعاب، لكن كعضو في الجمعية العامة طلبت الكلمة وفكرتهم بأن كاين عقد وفيه مادات راهي مسطرة وممضية من طرف والي ولاية وهران واللجنة الأولمبية، وهذا الشيء غير مقبول من طرف اللجنة الأولمبية الجزائرية ولا من طرف السلطات الجزائرية. وهران عندها إمكانيات كبيرة وعندها كفاءات كبيرة،